محافظات جمهورية مصر العربية، لأن ظهرت من خلال هذه البحوث والدراسات واللي تمت سواء في مصر أو في دول أخرى. وإحنا عارفين إن مشكلة الإدمان دي مشكلة عالمية لازم تتبادل فيها مراكز البحوث في جميع الدول العالم الخبرات وتتبادل المؤتمرات، ويمكن بنلاحظ إن بتعقد مؤتمرات علمية لهذا الغرض. وبالتالي حطينا ايدينا على انه وجود هذه المشكله في المراحل السنيه الصغيره طبعا بتمثل مشكله كبيره، لان ما نقدرش نتجنبها او نعالجها بعد ان تستشري يعني في السن الكبيره. وبالتالي كلما بدانا مبكرا كلما امكن الوقايه والعلاج من هذه المشاكل المبكره، حتى لو تعرض الطفل او الشاب لاخطر السموم، وكلما اكتشفت مبكرا كل ما تم علاجه مبكر. نحب نعرف انت ايه اللي خلاكي تنضمي لموضوع مكافحه الادمان والدور اللي بتلعبي بيه؟ انا بصراحه انضميت لما لقيت ان شباب بلدي بيبدا ان هو بينضم لهذه الشيء الشر اللي جاي جديد، فانا حبيت ان اقدم دوري. بس طبعا هو دور صغير على قدي، يعني لازم طبعا اكيد هكبره بعد كده، لكن انا بدايتي هتكون صغيره لكن هتكبر. انا الدور اللي بقوم فيه في مدرستي، ان احنا في خلال بقى عاملين جمعيه اللي هي جماعه النشاط المدرسي، بنقوم بيها بندوات عن الادمان، بنعمل مجلات حائط بندعو فيها زملائنا ان هم يبتعدوا عن الشيء ده، بنديهم ارشادات ليها. بس انت بقى بتعمل ايه بقى بالنسبه لمكافحه الادمان؟ بنوزع نشرات بالمدارس، وبنكلم صحابنا ونوعيهم في مخاطر الادمان. انت عندك فكره كويسه يعني عن الادمان وايه اللي بيحصل وايه المخاطر اللي بتيجي على الواحد من الادمان لما يدمن الحاجات اللي مش كويسه؟ ايه هي بقى المخاطر دي؟ الامراض اللي بتنتقل عن طريق الادمان زي الايدز وعن طريق الحقن، والادمان ذات نفسه بيسحب العقل وبيخلي الانسان يؤدي بيه النهاية الى الموت والحالات، لانه بيؤدي الى اضرار جسديه بس. هل الدور اللي انت بتقومي بيه من خلال توعيه زملائك المفروض في المدرسه لمكافحه الادمان، هل هو برضو بيقتضي دور اعلامي برضو عن طريق المدرسه ومجلات الحائط وكده ولا ايه؟ نفس الادوار برضو بنقوم بيها في النوادي، مثلا نادي ملكه الشباب. ممكن عندنا في الحي بتاعنا بنعمل مثلا توعيات بردك على الحائط، ملصقات، حاجات كده توعي الاسره او الشباب ان الادمان ده يعني عمليه اللي يدخل منها بيبقى انتهى، يعني وصل لانه هيهلك اكيد. يعني تحضري ندوات ومؤتمرات خاصه بالمكافحه الادمان ولا لا؟ طبعا الجمعيه هنا برايت ايجيبت يعني منظمه لنا مؤتمرات زي المؤتمر ده، في بردك ندوات وفي اجتماعات ليها بتقام كل بردك شهريا كده. في نشرات بردك بيعطوها لنا بنوزعها بردك في المدارس في النوادي في الحتت دي. في نشاطات ثقافيه طبعا واجتماعيه بنقوم بيها علشان بردك ان احنا نشغل وقت فراغ الشباب بقدر الامكان.